السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محلات الأحسن حي الهضاب، جبنا لكم matelassé في الفيتنام، روعة الله يبارك، تحفة ما شاء الله. La finition ما شاء الله. هذه deuxième façade تاعو درنا في الموطارد، روعة الله يبارك. يدير 100,000 للميطلة. وكاين هذا ثاني قوة الله يبارك، تحفة ما شاء الله، روعة روعة روعة، يدير 90,000 double face، قوة الله يبارك. شوف la façade deuxième تاعو ما شاء الله، تحفة الله يبارك. toujours محلات الحسن حي الهضاب، وين يسير كل ما يجيب لكم غير جديد. 90,000 للمتر، والكمية راهي محدودة. زيد خدمنا لكم هذا ثاني قوة الله يبارك في ال marbré، تحفة ما شاء الله، يدير 90,000 والكمية راهي محدودة. ودنا double face تاعو روعة روعة روعة. toujours محلات الحسن يجيب لكم غير جديد غير قوة الله يبارك. وسما أرض côté marbré و côté هذا ثاني تحفة ما شاء الله، روعة الله يبارك، 90,000.